Welcome everyone, and thank you for taking the time to join this meeting. Our aim is to support the efforts of HR managers and other decision makers within organizations, small, medium, and large, to think through, reflect on, and ultimately implement the recently passed Law 205. ما هي المعايير المعتمدة في تعريف ومقاربة مفهوم التحرش الجنسي في لبنان؟ رح نبدأ هلأ بأول بالمبدأ الأساسي والمعيار الأول، وين بدنا نحمي من التحرش؟ هل بدنا نحمي بس بأماكن العمل؟ أو هل بدنا نحمي بأي مكان؟ كل الخبراء اللي انضموا معنا اليوم وعطونا من وقتهم ومن معلوماتهم ومن خبرتهم بهذا الموضوع.